يعطيكم الف عافيه. معكم زيد لوشاح من شركه جوكم، شركه الكمبيوتر الاردنيه. اليوم معنا جهاز العرض اللي هو فيوسونيك M1 ميني بلس. طبعا هذا الجهاز اليوم راح نعمل له انبوكسنج، راح نفتحه قدامكم نشوف شو اللي جواته، ونشوف شو مزايا البروجيكتور هذا بشكل عام. طبعا انا كثير مبسوط بالباكجينج صراحه، اشي كثير فخم طالما احلاه مرتب. خلينا ما نطول الفيديو ونحكي دايركت ونفتح الكرتون. طالما احلى، شوف ما احلى البروجيكتور. يعني بروجيكتور فعليا بحجم الايد، بحجم الايد فعليا كثير صغير. يعني ممكن تحطه عندك انت فعليا بالجيبه، عندك محاضرة عندك او دراسة مع اصحابك، بتروح على بيت حدا من اصحابك او حدا من اصحابك جاي عندك، بكل بساطة بتدرسوا بتعرضوا اللي عم تدرسوه. ممكن انت عندك ميتنج اجتماع وحاب تعمل برزنتيشن، انت الناس اللي رايحين لهم ما عندهم بروجيكتور، فتخيل انه بتقدر تحمله هذا معك بالجيبه او بالشنطه وتعرض. ممكن بالبيت تحضر عليه مباريات افلام، ممكن لاولادك الصغار يحضروا عليه افلام كرتون. خلينا نكمل الانبوكسنج. طبعا راح افتح لكم اياه من الكيس نشوف شو في موجود بالكرتون. الحلو انه بيجي معاه كمان ريموت كنترول، يعني ممكن انت تحطه فعليا قدامك هيك على الطاوله، ودون ما تضلك تقوم تغير او تظبط وتعدل، لا ممكن عن طريق الريموت تعدل وتظبط. طبعا عشان تكونوا عارفين هذا بورتبل، يعني بورتبل يعني بيجي اصلا معاه بطاريه وراح يجي معاه شاحن. تمام. خلينا نشيل البوكس هذا. اوكي، هذا البوكس راح يجي فيه الشاحن تبعه. تمام. زي ما حكينا هو بيجي بطاريه، فتخيل انك تشحنه وتاخده معك. مش شرط تاخذ معك الشاحن من مكان، لانه الشحن تبعه منيح، يعني بقعد معك فتره كثير كبيره. اوه ما كنت عارف صراحه هاي المعلومه. هدول اي ثينك هدول كفرات تخيلوا. يعني ممكن هذا تغير لونه. خلينا نفتح البروجيكتور قدامكم. اوكي، الحلو انه هو بيجي ستاندرد لونه ازرق. تمام. طلعوا ما احلاه، طلعوا ما افخمه، كثير فخم. والحلو انه ادجستبل، يعني هذا عباره عن ستاند. طلعوا لو ورجيكم اياه هيك على السريع شوفوا ما احلاه، شوفوا ما احلاه لما تعرضه وتحطه على الحيط. بجنن صراحة، أنا مغرم بهذا البروجيكتور. خلينا نكمل موضوع الكفرات اللي عم بيجي معاه. إيش الألوان عم تيجي؟ في لون أصفر. خلينا نفتح اللون الأصفر نشوف كيف بنفكه. الصراحة لسه بدنا نشوف كيف بدنا نفك الكفر، إن شاء الله يكون سهل. هاي اللون الأصفر. خلينا نشوف اللون الثاني. عندكم اللون الثاني I think الجراي، مش بطال. طيب خلينا نشوف كيف ممكن نفك الكفر. ممكن من هون. والله سهل، سوري بتصير. اوكي، بعدين كيف بده يتركب؟ بس عبارة عن كبس فقط لا غير. فتخيل صار لونه اصفر الجهاز. يعني كل فترة وفترة بتغير المود تبعك، يعني بتشوف كيف مودك على لون اصفر، لون ازرق، لون جراي. الجهاز كثير مرتب الصراحة. بيجي مدخل HDMI الصورة والصوت، والحلو فيه انه بيجي برضه تايب سي، وبرضه بيجي USB. يعني ممكن يكون معك فلاش فيه فيديوهات، فيه اشياء اللي تعرضها، فيها برزنتيشن. بكل بساطة بتحط USB وتبلش تعرض بدون ما تشبكها على اي لابتوب او اي كمبيوتر. الجهاز كثير مرتب، سعره كثير رخيص، صورته كثير واضحة، بتتميز بإنقاء الصورة الصراحة، وكثير حلو الواحد يكون عنده إشي مثل هيك، سواء كان للشغل تبعه، للبيت، ممكن لدراسته، بالجامعة. يعني صراحة تخيل يكون عندك إشي مثل هيك خلص بدون ما
تورجي لو جهاز الكمبيوتر انه الكل يشوفه وتتجمع مليون واحد على جهاز الكمبيوتر، بكل بساطه جهاز تشبكه بالاتش دي ام اي باللابتوب تبعك، وبصير تعرض قدام اصحابك او قدام الشركات اللي عم تعمل معها ميتينجز او برزنتيشن. فهذا كل اللي كان معنا لليوم، وان شاء الله استنوني كمان بموديل جديد من فيو سونيك. تمام. رح نحكي فيه برضه، كمان رح يكون شوي اكبر، بس برضه كمان مواصفاته رائعه جدا. شكرا لكم كمان مره، معكم زيد وشاح من شركه كمبيوتر الاردنيه جوكم. يعطيكم الف عافيه.